السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله قاع تكونوا بخير. اليوم جينا نلعبوا كيف كيف ال jeu تاع Deer Simulator، محاكي الغزالة. Let's go. على كل حال première fois نلعبو ال jeu هدايا، لقيتو في ال Game Pass نلعبو. Bon ان شاء الله يعجبكم l'équipe. واش طونوبيل نربح لك العيب؟ نربح لك العيب. ايه ويطير هذه كيف؟ اصبر شو كيف انا نتعلم معليش عم ورونا. اي والله تضرب بال RT LT تضرب بها يا مقليتشيا. ليك كيفاش يجري l'équipe. Bon jeu شوية قديم على كل حال، mais نستمتعو شوية، نلعبو شوية، نبدلو شوية les jeux. تسمى واحد يبدل شوية مليحة. يا كابوس. لا لا لا. يرحم بابك يرحم بابك. طولت كي نضربها بيدي خير برجليها. على كل حال رجلي نتاع الغزال. واش هذا poste police؟ واش la police جاوني؟ يرحم باب. الكباش la police. ايه جاوني الكباش. اصبر. اليكي اي خفيفة بزاف الكاميرا، ما فهمتش علاش. كنت مشيت دحسك طونوبيل. يهديكم ربي يا ربي يا ال jeu يا les bots، هبلوني les bots. تما كل ما تكسر ديور يعطوك سلاح، وكل ما تكسر ديور يجوك هادو هما الكباش la police. زعما كباش هما la police l'équipe. شنو هذا؟ لا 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 اليكي. او دور عندنا ساموراي، غزالة ساموراي. La police جاتني دوكا طونوبيل يا دوب. لا يا اكا اكيام l'équipe. ام جا وكاني خايف انا هذاك الدب هاولي. يا l'équipe. والله غير jeu روعة. والله غير تضحك. هذا اللي يخدم ال jeu هذا ما فهمتش كيفاش كان يخمم. sûrement كش ما كان كالي كاش دوا خاطئ ولا كش عرفت. يا ربي ان شاء الله بوك ما تحسنيش طونوبيل. نحوس عليك السلاح هذا ساموراي grenade. مترو ترامواي يا الترامواي. حبيت تحسني ولا sûrement كيجوني la police. يا قني. الارنب الشجاع هذاك. القنينه القنينه يا سلاح جديد. اي والله يبعتك شو القنينه هذا والراي. Normalement نقدر نديرو سلاحو. لا خلاص هكذا ما تسمى ما كاش اللي يقدر لي هكذا، impossible. C'est bon، الطاغية نطغى عليهم انا دوكا. تما شوفوا l'équipe، ال but من ال jeu هذايا تريح تمشي وتكسر وما يبعثولك هادوما، زعما قد ما تكسر العفايس قد ما يبعثولك الحيوانات هادو، زعما la police. وشي جيتيا فاهم، النجوم ما يطلعوا. هذا هو ال but من اللعبة، التكسار، تريح تمشي وتكسر. اصبر شوف. لا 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 لا، يا بركونا، يا بركونا لكي يا هو يطير. بنكسرو الدنيا نشوفو واش حيبعثونا دوكا تاني. اي والله، اي والله، وشنو هذا؟ يرحم بابك. كلب، كلب، كلب بوليسي. Dog. الله رجعت تاع مهابل، قسما بالله اللي خدمو هدايا. قلت لكم l'équipe كان كان لي دوا خاطئ ولا mais والله غير يضحك، jeu يضحك تما مليحة، واحد يبدل شوية يلعب شوية les jeux هكا تضحك كدايا. كرهنا من ال sérieux. كل حين انا قلت لكم لعب بزاف بوبجي وما كرهتها l'équipe، لعبتها بزاف ما خلاص تروشي ما عفسه وحده صح، ما يديروا les mises à jour، راهم يديروا عفايس جداد كدايا، mais عفسه وحده تما تروشي objectif واحد، لازم تجيب chicken ولازم دير les kills ولازم ماشي ما كاش حاجة جديدة. وين نروحو؟ هاي ليك هاي ليك هاي ليك هاي ليك، منا منا يا يرحم بابك، يرحم بابك. اني جيت. اصبر يا تسمى هدايا هو القبيح كاع فيهم l'équipe. يا وش هذا التحول هذا؟ يتحولوا هذا التحول الخارق هذا. يا ربي. شو الدب معاه وسمو معاه تيري. والله ري dommage l'équipe، ضربة واحدة منه. اصبر يهديك ربي يا حمودة، يهديك ربي يا حمودة، يهديك ربي يا خويا. اصبر اصبر، هذا مكلوب هذا. روح تيري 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 تيري. اني فهمت l'équipe، تسمى نضربو لتحت في رجلو. عندك واش ندير؟ صبر شوف كاين dommage من الفوق. ربي ضمجاني. لا l'équipe حيقتلني. اصبر اصبر شو l'équipe كاين dommage من الفوق. اي والله اي والله اي والله، قسما بالله غير jeu لعبة تاع مهابل. ايه خرجت لي حاجة. مزية ما قاسنيش. اوه مليحة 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 l'équipe، راني كسرت له حاجة. واش درت له؟ ايه ولا بيدي وحده. قاسني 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 l'équipe قاسني. الله الله، واش ندير عليه الرجلو؟ اي والله اي والله اي والله اي والله، الكلب وحده. سير سير صوتي يا الغزالة. يهديك ربي. اصبر oui GG GG. اقتلت الكلب l'équipe. C'est bon c'est bon c'est bon. يا ربي يا ربي يا كريم. هاي شنو المدينة دوكا ما كاش اللي يقدر لي دوكا خلاص. يا وشنو هذا؟ شنو هذا؟ هذاك اللي يرقد بزاف، حيوان هذاك اللي يرقد بزاف. اصبر شوف. لا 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 اسمح لي، يهديك ربي يا خويا، يهديك ربي يا خويا. قتلتو. C'est bon. السلام عليكم السلام عليكم. برتو نزيدو نكسرو نشوفو شكون اللي بعثو لنا دوكا. واش يمدو لي سلاح واحد اخر؟ نحب نلقى الدم l'équipe. ياه يا ربي الطونوبيلات هادوما ما خلونيش كاع نمشي. ما كاش دوكا خلاص، ما كاش la police. ياه واش درت هكا؟ رميت كاع السلاح تاعي. رجعوا لي السلاح. رميت كاع السلاح. هادي ما يصرى لها والو. يعطونا سلاح يعني. هذا الساموراي. ما دوكا ما يزيدوش يبعثولي ولا كيفاه؟ خلاص لا خلاص جوقتهم جوقتهم l'équipe. C'est bon بغيت عليهم. والله ماني فاهم فيه والو ال jeu هذا قسما بالله يا l'équipe. شفتو في اليوتيوب رانا نلعبو فيه كيف كيف، نقصرو شوية ومرة كيفاش. وراه يتبان لي ندير لكم التختيم تاع Dying Light، ما نعرف باش نشوفو تاع. اذا راكم حابين ندير لكم التختيم تاع لعبه Dying Light قولوا لي في التعليقات، قولوا لي في les commentaires. شك خلاص. سمادة هو ال jeu l'équipe. C'est bon قاعد تكسر في الديور تقعد الظهر. هذا هو l'objectif تاع ال jeu، تريب كلش. اصبر شو نروح poste police، نروح لمركز الشرطة. ما يصرالو والو. اصبر شوف. لا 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 لا، يرحم بابك. يا كيف انا ركبت الليني. هيا اطلع، طير طير يهديك ربي، طير طير ما يطيرش. تنين معوق هذا. انا قلت لكم هذا اللي خدمش كان كالي دوا خاطئ، مش كيتش normal. المهم l'équipe انا خليكم فيديو خفيف، لعبنا شوية شو هذا اللي ما فهمت فيه والو، ما قلت لكم اللي خدمو مهبول. المهم l'équipe وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله تكونوا كاع بخير والسلام عليكم، وما تنسوش ديروا like و comment، وان شاء الله يعجبكم الفيديو، والسلام عليكم.